الجود ما عزه ويرفع مقامه، يكون راعي الجود كساب الأمداح، يتعب علشانه ويبلغ مرامه ويزيد عنده في حسابات الأرباح. ما يلحته راعيه عيب وملامه إلا تقلد به على صدره وشاع، والمرجله ما هي بزود وزعامه لكن تريد رجال وعزوم وكفاء. واللي يريد العز فالعز أمامه، من عز نفسه قام حظه ولا طاح. واللاش ما ينفع كثرة كلامه، لا جاب له علم ينومس ولا ارتاح. والمسلم اللي تاه واخلف نظامه، ما يدري ان العمر وايامه اجماح. لابد من يوم تقوم القيامه وما قدم الدنيا كسجل بلا الواح. سلامتك صح لسانك.